بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبارات التهنئة بالعربية بمناسبة عيد الأضحى المبارك عام 2024. التهنئة الأولى: عيد أضحى مبارك، أسأل الله أن يعيده علينا باليمن والبركات. في هذا اليوم العظيم لا ننسى إخواننا في فلسطين، وندعو الله أن يفرج كربهم وينصرهم. كل عام وأنتم بخير. التهنئة الثانية: عيد أضحى سعيد، نحتفل اليوم بفرحة العيد ونذكر إخوتنا في فلسطين، نسأل الله لهم الفرج والنصر. تقبل الله طاعتكم وكل عام وأنتم بخير. التهنئة الثالثة: عيد أضحى مبارك، نهنئكم بالعيد ونسأل الله أن يرفع البلاء عن إخواننا في فلسطين ويمنحهم الصبر والنصر. كل عام وأنتم بخير. التهنئة الرابعة: عيد أضحى مبارك، أسأل الله أن يعيده عليكم بالخير واليمن والبركات، وأن يفرج كرب إخواننا في فلسطين وينصرهم ويثبت أقدامهم. كل عام وأنتم بألف خير. التهنئة الخامسة: عيد أضحى مبارك، نسأل الله في هذا اليوم الفضيل أن يمنحكم السعادة والبركة، وأن يرفع المعاناة عن إخواننا في فلسطين ويحقق لهم النصر والفرج. كل عام وأنتم بخير. التهنئة السادسة: عيد أضحى مبارك، نتمنى لكم عيدا سعيدا مليئا بالخير والبركات، وندعو الله أن يرفع عن إخواننا في فلسطين كل ضيق ومعاناة، وأن يكتب لهم النصر القريب. كل عام وأنتم بخير. التهنئة السابعة: عيد أضحى مبارك، أعاده الله عليكم وعلى أحبتكم باليمن والبركات، ندعو الله أن يفرج هم إخواننا في فلسطين ويحقق لهم النصر والسلام. كل عام وأنتم بألف خير وسعادة. التهنئة الثامنة: عيد أضحى مبارك، أتمنى لكم عيدا سعيدا مليئا بالفرح والمحبة، ندعو الله أن يرزقكم السعادة والسلام، وأن يفرج كرب إخواننا في فلسطين ويحفظهم بحمايته. كل عام وأنتم بخير وصحة وسلامة. التهنئة التاسعة: عيد أضحى مبارك، أسعد الله أيامكم وأفراحكم، ونسأل الله أن يعيده علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات، ندعو الله أن يحفظ إخواننا في فلسطين وينصرهم، وأن يجمعنا وإياهم في ظل السلام والعدل. كل عام وأنتم بخير وسلام. التهنئة العاشرة: عيد أضحى مبارك، أتمنى لكم عيدا سعيدا ومليئا بالفرح والمحبة، ندعو الله أن يجعله عيدا مباركا على الأمة الإسلامية، وأن يفرج كرب إخواننا في فلسطين ويحقق لهم النصر والعزة. كل عام وأنتم بخير وسلام وراحة بال. التهنئة الحادية عشرة: عيد أضحى مبارك، نتمنى لكم أجمل الأوقات والأفراح في هذا اليوم العظيم، ندعو الله أن يرزقنا وإخواننا في فلسطين السلام والأمان، وأن يجعل هذا العيد فرصة لنتقرب أكثر إلى الله ونعمل لمساعدة الآخرين. كل عام وأنتم بخير وسعادة وسلام. التهنئة الثانية عشرة: عيد أضحى مبارك، أتمنى لكم ولأحبتكم عيدا سعيدا ومباركا، مع أمنياتي بأن يمنحكم الله الفرح والسعادة والبركات في هذه المناسبة العظيمة، نسأل الله أن يفرج هم إخواننا في فلسطين ويحقق لهم النصر والعزة. كل عام وأنتم بخير وسلام. التهنئة الثالثة عشرة: عيد أضحى مبارك، أسعد الله أيامكم وأفراحكم، وندعو الله أن يجعل هذا العيد فرصة لنتقرب أكثر إلى الله ونعمل لراحة وأمان إخواننا في فلسطين. كل عام وأنتم بخير وسلام وعافية. التهنئة الرابعة عشرة: عيد أضحى مبارك، أدام الله عليكم الفرح والسعادة، ونسأله أن يحفظ إخواننا في فلسطين
ويمنحهم السلام والأمان. كل عام وأنتم بخير وراحة بال. التهنئة الخامسة عشرة: عيد أضحى مبارك أعاده الله عليكم باليمن والبركات، ونسأله أن يرفع البلاء عن إخواننا في فلسطين ويمنحهم الصبر والنصر. كل عام وأنتم بألف خير وسعادة. التهنئة السادسة عشرة: عيد أضحى مبارك، أتمنى لكم عيدا سعيدا ومليئا بالفرح والمحبة. نسأل الله أن يجعله عيدا مباركا علينا جميعا، ويفرج كرب إخواننا في فلسطين ويحقق لهم النصر والسلام. كل عام وأنتم بخير وسلام. التهنئة السابعة عشرة: عيد أضحى مبارك، أسعد الله أيامكم وأفراحكم، وندعو الله أن يجعل هذا العيد فرصة للسلام والرخاء لإخواننا في فلسطين، وأن يفرج عنهم ويحقق لهم النصر والعزة. كل عام وأنتم بخير وسعادة وراحة بال. التهنئة الثامنة عشرة: عيد أضحى مبارك، أتمنى لكم يوما مليئا بالسعادة والسلام. ندعو الله أن يحفظ إخواننا في فلسطين ويمنحهم القوة والصبر لمواجهة العدو. كل عام وأنتم بألف خير وأمان. التهنئة التاسعة عشرة: عيد أضحى مبارك، أتمنى لكم عيدا مليئا بالفرح والمحبة. ندعو الله أن يرزقنا وإخواننا في فلسطين السلام والأمان، وأن يحقق لهم النصر والعزة قريبا. كل عام وأنتم بخير وسعادة دائمة. التهنئة العشرون: عيد أضحى مبارك، أتمنى لكم يوما سعيدا ومليئا بالبهجة والأمل. في هذا العيد الجميل ندعو الله أن ينعم عليكم بالسلام والرخاء، وأن يحقق لإخواننا في فلسطين النصر والعزة. كل عام وأنتم بألف خير وسعادة وأمان. كل عام وأنتم بخير. أبو يحيى نسيم الله مسعود. بارك الله فيكم.